عن جد في ناس لا أخلاق ولا ضمير. يا جماعة ركزوا معي مزبوط، خاصة فيما يتعلق بحصر الإرث. أي حدا صارت كثير كذا حدا صار متصل فيي بهالموضوع، okay؟ أي حدا بده يحكيني بخصوص حصر إرث، بده ياكل حصة الورثة، كان خيه أخته مين من كان، أو ينصب، حاول ينصب على الورثة من إخواته وغير إخواته، ما يفكر تفكير يتصل فيني. اعملوا معروف. أنا فكرت 1000 مرة قبل ما أعمل هيدا الفيديو. عياد تخنت، صارت أكثر من حدا حكيني بهيك موضوع. أنا نزلت فيديو قبل من فترة قلت إنه حصة الفرد إذا ما كان موافق، إذا ما كان موافق إنه يعمل انتقال أو كان مسافر أو مختفي، إنه ما بتنتقل، ما حدا بيقدر يستلمها غير هو، okay؟ لأنه كمان حيكون كتار بالموضوع. خلص هلأ تخنت ليكو، أي حدا عنده هيك موضوع أو هيك قضية ما يفكر يتصل فينا أو يتواصل معنا، okay؟ إن شاء الله تكون وصلت الفكرة.